السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد مع عبد الحميد. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن موضوع التظلمات في الثانوية الأزهرية وكيفية عملها وخطوات عملها، ومش هنتكلم عن الخطوات والكيفية بس، ولكن أنا هنقل لك إن شاء الله تجربة شخصية، لأن أنا الحمد لله يعني كان حصل ظلم في الثانوية الأزهرية والحمد لله عملت تظلم، بعدين ما جاليش درجات وعملت قضية وجالي درجات الحمد لله. دخلت كلية طب بشري، وأنا أصلا كنت قضيت سنة كاملة في أسنان وبعدين دخلت طب بشري. المهم، فأنا مش بحكي لك مجرد أخبار أو أنقل لك أخبار، لا، أنا إن شاء الله هنقل لك تجربة شخصية إزاي إن شاء الله تحصل على أكبر قدر من الدرجات ممكن. أول حاجة وأول خطوة أنت هتعملها، ألف مبروك أولا على النتيجة، إن شاء الله تكون يعني خبر مفرح للجميع وتكون فتحة خير عليك إن شاء الله. طبعا أنت بتظهر لك على الموقع درجات فقط، واللي بيروح للمعهد بيتأخر شوية. فانت طبعا اول ما بتلاقي النتيجة وانت طبعا النتيجة غير مرضية ليك او حاسس ان فيها ظلم ليك، اول خطوة تعملها بتروح المنطقة التابع المعهد بتاعتك التابع ليها منطقة الازهرية. بتروح هناك طبعا بتطلع بيان درجات بمبلغ بسيط، مش فاكر، مش متذكر، كان يعني حوالي 15 جنيه او في الرينج ده يعني كده، مش عارف دلوقتي بكام بالظبط. فتطلع بيان درجات التفصيلي بتظهر لك فيه المواد وانت عملت ايه فيها، كل مادة الدرجة التفصيلية بتاعتها. طبعا في ناس بتكون بتراجع ورا كل امتحان وبتجمع وعارفة مجموعها الكلي هيبقى كام ومجموعها التفصيلي بيبقى كام، وبيكونوا كاتبين كل التفصيل دي. لو انت منهم طبعا هتقارن بين توقعاتك وحساباتك واللي حصل على أرض الواقع. الحسابات والتوقعات دي مش بتكون أكيدة 100%، برضه خلينا واقعيين، لأن ساعات البني آدم ممكن، يعني أنت ممكن تكون أخطأت خطأ وأنت مش مدرك أو مش حاسبه. فالشيء ده بيكون مؤشر مبدئي لإن المواد اللي أنت إن شاء الله تعمل فيها تظلم. تمام، دي أول حاجة لازم تعملها. تاني حاجة، بعد ما بتقرر أنت هتعمل تظلم في مواد قد إيه بالظبط. رسوم التظلم كانت على أيامي 100 جنيه، السنة دي خلوها ب200 جنيه. في طريقة دفع إلكترونية، ولكن أنا مش بنصح بيها، أنصح إن أنت تروح تدفع على أرض الواقع. ليه مش بنصح بالإلكتروني؟ أنا عايزك تروح المكان، لأن المكان اللي أنت هتدفع فيه رسوم التظلم ده هو اللي هتعمل فيه تظلم نفس المعهد. فلما تروح مرة قبل ما تروح، حتى لو انت اكيد رحتوا في مسابقات او امتحانات او ايا كان، ممكن يكون نفس المعهد عادي، عشان تكون واخد على المكان قبلها. فيستحسن اثناء الدفع تروح تدفع بنفسك، وعشان ما يحصلش اي اخطاء. يعني الموظف بيكون معاه دفتر كده او يعني ورق، بيكون الورق ده كل مادة تدفعها بتاخد منه ورقة تكتب بيكون فيها رقم تسلسلي. تمام. وكمان بيديك وصل انك دفعت. لازم تحتفظ بالحاجات دي لان انت بتحتاجها فيما بعد في كل الخطوات، ولو حبيت تعمل قضية كمان هي دي مفتاح القضية، لان ما ينفعش تعمل قضية وانت ما عملتش تظلم. تمام. والتظلم انا ما حبيتش اقول الموضوع ده في الاول، ولكن هو للاسف مش بيرجع غير درجات اعادة، يعني خطأ جمع او خطأ في الرصد، ولكن مش بيعيد تصحيح الورقة كاملة. وزي ما هنشوف في الخطوات اللي جاية ايه اللي بيحصل بالظبط. المهم، احنا وقفنا عند خطوة الدفع. بتدفع، تاخد ايصال كده في رقم ترسله كده، بعد ذلك بتقدم الكترونيا على التظلم عشان بيطلعوا ورقك ويحصلوا على نسخة PDF ويبعتوها للإدارة. تمام. فانت بتقدم الكترونيا، وان شاء الله هحط اللينك ان شاء الله بتاع التقديم عشان انت لو لسه ما قدمتش. اثناء التقديم طبعا بياناتك الشخصيه اللي مطلوبه منك بقى، سواء رقم القومي او رقم الجلوس، وفي حاجه اسمها الرقم السري او كود السري. الرقم ده انت بتجيبه منين؟ طبعا انا ايام لما انا كنت جيت اعمل كنت مش عارف واحترت واستغربت ومش عارف هكتب ايه فيه، ولكن بعدها عرفت الرقم السري او الكود ده بيكون مكتوب فيه بيان الدرجات اللي انت طلعته من المنطقه في اول الموضوع خالص. بتكتب طبعا بياناتك وتسجلها على الموقع وتتأكد إن هي اتسجلت تمام، وهتلاقي مكتوب جنبها لم يتم تحديد الموعد بعد. تمام. ده موعد إيه؟ موعد الاطلاع على أوراقك الشخصية أو ورقة امتحان. الموعد ده بيتم تحديده مع التنسيق مع الإدارة طبعا على حسب أعداد المتقدمين لإعادة التظلم ده. تقدم وتتابع يوميا، لأن تحديد الموعد أنت هتحدد الموعد لازم تروح في الميعاد اللي أنت اتحددت فيه. لو اتأخرت طبعا ممكن يكون في استثناءات، ولكن يستحسن إنك تروح في الموعد المناسب والمتحدد ليك عشان يكون ليك أولوية لما تروح ويكون في تنظيم يعني في تمام. اتحدد الموعد والدنيا تمام.
بعد ما انت عرفت موعدك بتجهز نفسيا، ولو حابب تراجع على الإجابات، ولكن ده شيء ملوش لازمة. ليه؟ هعرفك كمان شوية. المهم بتجهز نفسيا ويكون معاك مثلا قلم علشان إن شاء الله تكتب ملاحظاتك في ورقة، وهنشرح برضو الموضوع ده كمان شوية. وتروح لنفس المعهد اللي انت دفعت فيه الفلوس علشان تطلع على ورق امتحاناتك وورق وكراسة الإجابة. طبعا انت مستني دلوقتي ايه اللي هيحصل جوه، ودي اهم خطوة في الموضوع كله، لازم تكون مركز جدا وانت بتعملها. اول حاجه بتروح زي ما قلت، بتروح للمكان ده وتسال عن المكان اللي انت هتقعد فيه. بيكون غرفه فيها كمبيوترات. هتقول لي ايه علاقه الكمبيوترات بالموضوع؟ هقول لك ما هو مش بيجيبوا لك الورق ملموس مادي، لا هو بيجيب لك بي دي اف لايه؟ لكراسه اجابتك، وبي دي اف كمان لنموذج الاجابه بتاع الامتحان بتاع الماده اللي انت عملت فيها. اول ما بتدخل الغرفه بيتم توزيعكم على الكمبيوترات، بتكون كذا شخص يعني بتخشوا، كذا طالب، بيتم توزيعكم على الكمبيوترات، وكل واحد طبعا قدام الكمبيوتر بتاعه في الملف بتاع كراسة الإجابة بتاعته. المشرف عليكم في الوقت ده بيفتح لكم وبيعرفكم ازاي هتتعاملوا مع الموضوع. ولو عندك اي مشكلة اثناء العملية دي لازم ترجع للمشرف اللي واقف عليك، وتركز جدا انك ما تخطأش اي خطأ. ليه؟ لان انت دي اهم خطوة في العملية كلها. طبعا المشرف ده مجرد مشرف اداري وتنظيمي، ملوش اي علاقه بالتصحيح، هو ما يقدرش يحكم عليك ان دي غلطه ولا مش غلطه، ولا ينفعش تساله عن اي اسئله زي كده. هو مجرد اداري وتنظيمي للعمليه، من خطوات العمليه من بره. نخش احنا دلوقتي في التفصيل بقى بتاعت التصحيح. اول حاجه بتاخد ورقه اسمها ورقه الملاحظات. الورقه دي ان شاء الله لو عرفت اجيب لكم اوريها لكم يعني في الفيديو ان شاء الله، عشان تكون جاهز برضو انت هتعمل ايه بالظبط. الورقه دي بيكون فيها اماكن ل5 اسئله. بتاخد الورقه دي وتجهز وتفتح اول ماده وكراسه اجابته. طبعا هو الموضوع بيكون صعب واحساس مش احسن حاجه يعني، وبالذات لو انت لاحظت انك مظلوم او كده، ولكن اصبر واحتسب وركز وحاول يكون عندك ثبات انفعالي في الوقت ده كويس جدا. اول خطوه تعملها تتاكد ان الاسم اللي على كراسه الاجابه هو اسمك، وتطابق يعني تتاكد ان رقم الجلوس اللي في ورقه البيانات هو رقم الجلوس بتاع اللي مكتوب في كراسه الاجابه. ليه؟ لان اثناء تصحيح الاوراق بيتم قص او قطع، حتى يقول لك لا تكتب في هذا المكان فهو مخصص القص يعني. فايه اللي بيحصل؟ عشان يكون في تكافؤ فرص وعدم يعني لتقليل فرص المحسوبيه والكلام ده، فبيقطعوا الجزء اللي مكتوب عليه بياناتك، ويكون الورقه مجرده بدون اي بيانات، بس بيبقى في ربط بينهم برقم او كود علشان يعرفوا يرجعوهم تاني لبعض. تمام. فاثناء الخطوه دي ممكن يحصل خطا. فاول خطوه تعملها تتاكد ان البيانات اللي مكتوبه خاصه بيك، وورقه الاجابه كمان خاصه بيك. بعد ما تتاكد من الموضوع ده تتاكد ان تاني خطوه تتاكد ان الدرجه الكليه هي الدرجة اللي مكتوبة في المراية، يعني تجميعة المراية صح. المراية دي بتبقى مكتوبة كده في الورقة برضو بتاعت الإجابة من بره، أنت هتشوفها ساعتها، وممكن أنزل لك نموذج ليها برضو عشان تكون مستوعب معايا الدنيا ماشية إزاي. بتجمع الدرجات دي وتتأكد إن هي متوافقة مع المجموع الكلي. إحنا هناخد من أكبر حاجة لأصغر حاجة بالتسلسل كده. يبقى أنت أول حاجة بتتأكد إن درجتك تمام، تجميعة المراية دي تمام. تالت خطوة تدخل على الأسئلة التفصيلية. بتفتح الورقة تفر طبعا بالPDF. السؤال الأول مكتوب في المراية كذا، تتأكد إن هو مكتوب في الورقة نفس الرقم ده، وليكن مكتوب في المراية مثلا 9/10. لازم يكون مكتوب في الورقة الإجابة كمان 9/10. يبقى دي أول خطوة، نقارن بين الدرجات اللي مكتوبة في المراية، قصدي يعني أو دي يعني الخطوة التالتة، نقارن بين مكتوبة في المراية والدرجات المكتوبة في إيه؟ في كراسة الإجابة التفصيلية. التجميعة ديت إحنا قلناها قبل كده، ماشي. رابع خطوة تخش على كل سؤال بقى من الأسئلة دي. لو وجدت أي خطأ في الخطوات اللي أنا بتكلم عليها دي، بتكتب كل خطأ وليه صيغة خاصة. أول حاجة مفيش صيغة ثابتة أو صيغة رسمية أو كده، لا هي بيكون ارتجال منك، ولكن لا أول حاجة يعني تراعيها إنك تكتب باللغة العربية الفصحى، إنك توجز في الكلام. يعني ما تكتبش يعني مثلا، وبفرض إن في خطأ في تجميعة المراية، هتكتب لقد تم تجميع
درجات بطريقة خاطئة في جزئية كذا كذا، السؤال كذا كذا تم الحصول فيه على الدرجة الفلانية وتم رصده بالدرجة الفلانية، وذلك خطأ أدى إلى إن الدرجة بقت ناقصة. يعني تحاول تكتب لغة عربية إن لقد تم ملاحظة، يعني ده ورقة اسمها ورقة ملاحظة خطأ في تجميع النقطة كذا كذا أو رصد النقطة كذا كذا وهكذا. الخطوة الرابعة إنك تخش بقى على كل سؤال تفصيليا، تتأكد إن طبعا كل سؤال بيكون مثلا عليه 10 درجات، بيكون كل سؤال متقسم مثلا ل3 جزئيات أو ما شابه ذلك، ألف وب وج. فألف وب وج بتخش طبعا على كل واحدة من دول، مثلا ألف عليها درجة، عليها 3 درجات، مثلا ب عليها 3 درجات، ج عليها 4 درجات. تتأكد إنك التجميعة بتاعتهم تمام، يعني التجميعة بتاعتهم هي تجميعة السؤال الكبير. بتخش طبعا على التجميعة التفصيلية بتاعت كل واحدة، مثلا ألف عليه 3 درجات وهو مثلا في 3 نقط، أنت تتأكد إن ال3 نقط هو بيديك فيهم واحد وواحد وواحد. مثلا لو أنت جايب فيهم 2 وأنت يعني مثلا هو معلم لك واحد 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 وقام مجمعهم 2.5 أو 2، يبقى دي غلطة تجميع برضه. يبقى لازم تكون مصحصح للموضوع ده، تاخدها بالتسلسل كده من أكبر حاجة لأصغر حاجة، وتركز ان ما يكونش في اي اخطاء. هتقول لي طب انا هجمع كل الحسبه دي ازاي، انا مش هكون مركز قوي، او يعني تركيزك ممكن يقل، او انت يعني عايز تتاكد. طب فتفتح برنامج الاله الحاسبه، تبحث في خانه السيرش بتاعت التطبيقات، هيظهر لك تفتحها تجمع بيها والدنيا ايزي ان شاء الله. فما تنعاش هم موضوع التجميع. تاني حاجه طبعا انت تقول لي انا هقارن نموذج، هقارن الاجابه واعرف ازاي صح وغلط ولا ازاي. طبعا بيكون بالمقارنة مع نموذج الإجابة اللي هيكون برضو مفتوح PDF برضو، فأنت هيكون معاك كراسة إجابتك ونموذج الإجابة وتقارن بينهم، هل ده صح ولا غلط. يبقى الخطوة الأولى الكبيرة إنك تتأكد اللي إحنا اتكلمنا فيها، تتأكد إن تم رصد الدرجات بطريقة صحيحة وتم تجميعها بطريقة صحيحة مطابقة للدرجة النهائية. دي أول مرحلة وأهم مرحلة، لأن التظلم غالبا بيرجع الدرجات اللي بتكون مظلوم فيها بالأسلوب ده، غلطة تجميع أو غلطة رصد، أو سؤال اتصحح واتنسى ما اتحسبش أصلا من الأول، أو نقطة معينة نفس الفكرة بقى، يعني سؤال كبير أو سؤال صغير. تمام، دي المرحلة الأولى. المرحلة التانية طبعا بتبدأ بقى تخش على الإجابات ذات نفسها. طبعا ممكن انت تكون كاتب اجابة صح ومحسوبة لك غلط، وحصلت معايا في اسئلة كتير مثلا، ودي طبعا بتكون راجعة لخطأ تصحيح المدرس الشخصي او يعني شخصيا. يعني السؤال مثلا انت كاتب الاجابة مطابقة لنموذج الاجابة وهو ما اداكش الدرجة، يبقى طبعا تكتب لقد تمت الاجابة بطريقة مطابقة لنموذج الاجابة في السؤال رقم كذا، مثلا سؤال واحد، النقطة ب، النقطة التفريعة اللي تحتها مثلا النقطة 2 تم الإجابة فيها بشكل نموذج، بشكل صحيح ومطابق لنموذج الإجابة ولم يتم إعطاء الدرجة فيها. تمام. لغة عربية اختصار عدم راغي، عشان اللي بيقرأ الكلام ده ما يملش منه. تمام. طب هتقول لي انا كتبت اجابه صح ولكن مش مطابقه لنموذج الاجابه، هتقول لي ازاي؟ مثلا زي مثلا انت اكيد عارف زي مثلا امتحان البلاغه وامتحان النحو والحاجات اللي زي كده بيكون فيها امثله، انت مثلا ممكن تكتب مثال صح ومكتوب في كتاب المدرسه او كتاب المعهد، ولكن مش مكتوب في نموذج الاجابه، مكتوب اجابه خاطئه، او قصدي يعني اجابه صحيحه برضو بس مثال غير المثال اللي انت كاتبه. طبعا تكتب الموضوع ده برضو، تكتب لك قد تمت الاجابه في هذا السؤال. وممكن برضو يعني لان في اساتذه بتكون معتمد اعتماد كلي في التصحيح على نموذج الاجابه، ما بيشغلوش دماغهم ولا اصلا بيحسبوا، الله اعلم، نحسن بهم الظن يعني ان هم عارفين، ولكن هم بيريحوا دماغهم. المهم يكون عامل لك هيحسب لك السؤال خطأ، فانت في الحاله دي اكتب برضو الملاحظه بتاعتك، اكتب بقى كل ملاحظاتك، لو في ملاحظه يعني اكتب اللي نفسك فيه، ولكن زي ما قلت تحرى الصدق، يعني او شرط في الموضوع انك تتحرى الصدق وما تكتبش في اي حاجه. ليه؟ لان انت ممكن مثلا في اول سؤال تكتب في اي حاجه، مثلا حاجه انت ناقص فيها وانت حلها غلط تكتب فيها ملاحظه، فبالتالي اللي بيراجع ورقك او بيراجع الموضوع ده او المشرف على الموضوع ده يعني هيجي يقرا يلاقيك كاتب كاذب يعني، او كاتب او مهر يعني زي ما بيقولوا كده، او كاتب غلط،
او بتفتري، حتى لو كمل قرايه ورقتك هيكون في عدم ثقه فيه. فانت لازم يكون في صدق ومصداقيه في كلامك وانتقادك لورقه الاجابه او التصحيح. يبقى قلنا دي المرحله الثانيه. المرحله الثانيه ان انت بتراجع الاجابات من صحتها من خطأها. تمام. انت كده يعتبر خلصت. ولو عامل في كذا ماده طبعا بتعمل الخطوات دي كلها في كل ماده، وكل ماده بتكون لها ورقه ملاحظه خاصه بيها. ما بعد ذلك انت بعد كده انت بتخلص الحوار ده كله وتروح وتنتظر النتيجه. النتيجه بتظهر على الموقع، بيظهر على الموقع انت جالك الدرجات ولا لا. تمام. طب افرض جالي، لو جالك يبقى الف مبروك عليك، والف مبروك. وطبعا انت عارف قد ايه الدرجه مهمه، او ممكن ما تعرفش، ولكن انا اعرفك الدرجات بتفرق في درجه واحده على انك تدخل كليه ولا ما تدخلهاش، وبتفرق درجه واحده على انك تدخل تروح بلد بعيده عنك، او ما تروحش بلد بعيده. يعني مثلا لان في الازهر الكليات محدوده، مثلا زي الطب، كليات موجودة، كلية طب كلية طب القاهرة، كلية طب أسيوط، كلية طب دمياط. فالمقاعد قليلة. لو أنت شخص من القاهرة وما جبتش مجموع القاهرة هتضطر تسافر بلد بعيد عنك وتأثر عليك جدا. فالتظلم مهم جدا، وأي درجة هتفرق فيما بعد. فلو جات لك درجة ألف مبروك. هتقول لي هتتحسب ازاي؟ طبعا هي هتتحسب اوتوماتيك، يعني مفيش اي اجراءات انت بتعملها، انت بس بتروح تطلع بيان درجات جديد بعد الزيادة دي علشان يكون معاك اثبات للزياده دي. هتقول لي طب هي هتطلع الكلام ده كله بيتعمل قبل التنسيق؟ ايوه بيتعمل قبل التنسيق. هتقول لي طب انا درجتي اللي هتظهر في التنسيق درجتي القديمه ولا درجتي الجديده؟ طبعا درجتك الجديده. وهيجي لك اختار ده، وهيكون درجتك في التنسيق هي الدرجه اللي اتحسبت بعد التظلم ورجوع درجاتك. ماشي. تقول لي طب مثلا انا عملت تظلم وكان ليا درجات في ماده معينه وما جاتليش، ايه العمل او ايه الحل؟ الحل يا صديقي العزيز الحل السحري، وهو قضية. القضية ديت بترجع لك درجات، ولكن للأسف بترجع بعدها بسنة كاملة. في ناس بتطلع بسرعة طبعا على حسب المحكمة اللي في بلدك وكده، ولكن غالبا انت ما بتلحقش العام الدراسي اللي انت المفروض هتخش فيه. ففي الحالة دي طبعا انت بتعمل قضية، والقضية هي الحل السحري تقريبا اللي بيعمل إعادة تصحيح فعلية، وليس جمع درجات فقط أو إعادة رصد. لا، هو بيعمل إعادة تصحيح فعلي، وهيرجع لك حقك بالكامل لو ليك حق. فلو عملت التظلم والتظلم ما نجحش في انه يرجع لك درجاتك، ضروري تعمل قضية. هتقول لي طب انا هضيع سنة؟ طبعا على حسب، دي طبعا اختيارك الشخصي، ولكن للأسف دي تجربتي الشخصية وتجربة ناس كتير جدا اعرفهم. وطبعا زي ما انت عارف ان الدرجة بتجيبك وتوديك، وفي ناس بتبقى جاية مثلا علوم وتدخل علوم وبعدين بتحول لهندسة، وفي ناس بتكون داخلة هندسة وتحول لأسنان وتحول لبشر صيدلة، نفس الفكرة. بيكون فرق درجات بسيط، فالقضية بترجع لك درجاتك كاملة حتى ولو كان كتير، وفي نماذج كتير على كده. ولكن طبعا لو ليك حق، يعني انا لما طلع لي الدرجات وكنت رايح اعمل خطوات التحويل، كان معايا ورقة فيها الدرجات اللي طلعت لنا على مستوى المحافظة، مين اللي طلع له درجات في القضايا. كنت انا الوحيد اللي ليه درجات كتير، ولكن الباقي كانوا خدوا درجات ولكن بسيطة. فغالبا التظلم بيرجع لك درجات الرصد فقط، انما القضية بترجع لك درجات درجاتك كاملة بدون اي ظلم او اي نقص. وطبعا دي طبعا بتتوقف على الشخص اللي قائم على الموضوع، ولكن يعني في اغلب بيتم اعادة تصحيحها كاملة ومراعاة الإجابة وليس التجميع فقط. طبعا القضية لما بتظهر بتبقى بعدها بسنة، وطبعا دي نماذج كتير جدا للموضوع ده. وطبعا الموضوع ده بيكون مشهور جدا في كليات زي مثلا كلية طب الأسنان. كلية طب أسنان الفرق بينها وبين كلية طب بشري بيكون درجات معدودة، يعني درجة 2 3 إنك تخش من بشري الأسنان. وطبعا في كل الدرجات كده، ولكن بيكون مثلا في كلية مثلا واخدة من 600، مش متذكر أرقام بالظبط، ولكن 600
الفرق بين، يعني عايز اقول ان الفرق بين اسنان وصيدله مثلا بيكون كتير شويه، ولكن برضو في ناس بتعمل الحاجه دي. والفرق بين طب اسنان بقى وطب بشري بيكون درجات محدوده بسيطه. فبالتالي اغلب طلبه اسنان بيكون عندهم، يعني بيكون ليهم فرصه دي كبيره جدا، لان بيكون فرق درجات بسيط جدا، وايه ومتيسره انه ايه يحصل على فرق الدرجات ده. في نماذج كتير جدا منهم عملوا قضايا، وانا اصحابي يعني احولهم من كنت انا في طب اسنان القاهره، اتموا التحويل الى، في اصحابي حولوا طب بشري اسيوط، وفي حولوا طب بشري دمياط، وفي انا ومجموعه برضه من اصدقائي التانيين حولنا طب بشري القاهره. وفي ناس معايا حولت لطب بشري القاهره من اسنان اسيوط، وفي ناس حولت من صيدله القاهره. فما تيأسي، ولو ليك حق هتاخده حرفيا، لان الفرق بين صيدله القاهره واسنان اسيوط وبشر القاهره كتير مش قليل. ولكن ربنا ما بيظلمش حد. و... وفي النهايه تمسك بحقك، وحاول وتمسك جدا بالفرصه دي، لان دي فرصه اخيره. لو ما عملتش السنه دي، لو ما عملتش تظلم، لا يحق لك انك تعمل قضيه. عشان في ناس ممكن ما تكونش عارفه الموضوع ده، لان اثناء وانت بتعمل قضيه لازم بتقدم وصولات الدفع بتاعه التظلم، او ما يثبت انك عملت الظلم. فعدم عملك تظلم يعني انك ما تعرفش تعمل قضيه. ولو عديت الفترة بتاعة التظلم وما عملتش، انت كده خلاص نتيجتك ثبتت، ودي النتيجة اللي انت هتتنسق بيها وهتدخل بيها كليات. وان شاء الله نتكلم في فيديوهات قادمة عن موضوعات زي التنسيق، وبيظهر وامتى يظهر وازاي بيظهر وبيمشي ازاي والدنيا هتمشي ازاي فيه. طبعا ان شاء الله لو حد عنده اي سؤال عن الفترة القادمة يعني ومرحلة دخول الكليات والمواضيع دي كلها، ان شاء الله نتكلم عنها في فيديوهات قادمة. او ان شاء الله لو حد حابب اي لينكات، طبعا انت من اهم الخطوات انك تعملها لما بتحدد الكلية انك هتدخلها، تحدد تدخل على الجروبات بتاعتها طبعا، علشان تعرف دنيتها ماشية ازاي والامور دي كلها ان شاء الله. معاكم الفترة الجاية ان شاء الله، وربنا يوفقكم جميعا، وربنا يرد لكم مظالمكم جميعا، ويرزقكم كل خير، ويصلح حالكم، وألف ألف مبروك على النتيجة، والسلام عليكم.